السلام عليكم. بعد ما سالينا الشابيتر الاولى ديال غابير ماتيماتيك، دابا غندوزو ليكزارسيس باش نفيكسيو لي زيدي ديالنا. عندنا ليكزارسيس 1 اش كيقول لنا اون دوني لي فيكتور سويفون. عندنا r1 est égal à 2i plus 3g moins k, r2 est égal à 3i moins 2g plus 2k, r3 égale à 4i moins 3g plus 3k. المهم قبل ما نبدا نجاوب على التمارين كنصحكم نصيحه انكم توقفوا الفيديو وديروا واحد المحاوله، بهكاك غتعلموا اكثر. اما الا كنتو كتفرجوا كتاخذوا التصحيح مباشره ما غتستافدوا والو، حيتاش فاش انت كتشوف التصحيح كتقول هي صحيحه، ولكن انت فاش كتحاول كتكتشف الاغلاط اللي ممكن تطيح فيهم. داكشي اش كنتمنى توقفوا الفيديو تمشوا ديروا واحد المحاوله الاول عادي ساعات نكملوا. المهم غنكمل. كاين لنا السؤال الاول كيقول لك كالكيلي لو موديل، يعني حسب الموديل. شنو هو الموديل؟ حنا كنعرفوا بلي الموديل مثلا ديال او هو اش، هو مثلا الا درنا بلي راه اي اشنا هي اكس يكغيك زد. الموديل ديالها طبعا انا مثلا ما ننساوش المتجهه بلي راه كاين عندنا لا باز اللي كيكون فيها هذا الفيكتور، هي اكس او كاري بلس y او كاري بلس z او كاري. نطبقوا هذه الخاصيه هذه على الفيكتور اللي عندنا هنايا. نكتبوا هنايا باش يكون كلشي منظم. نجيب ورقه اخرى. لي سوليسيون هنا السؤال الاول لو موديل ديال R1. عندنا R1 اشنا هي بعدا؟ R1 هي 2i plus 3g plus moins k. ركزوا مزيان في الاشارات حيت كيتلف. Le module ديال R1 الموديل ديال الفيكتور R1 est égal racine ديال 2 au carré plus 3 au carré plus moins 1 au carré. شوفوا راه موان داخل، يعني باش ما تجي تكتب موان حيت راه ما يمكنش اصلا عندنا شي نيجاتيف داخل غاسين. هنايا شحال كتساوي 2 au carré هي 4 9 هي واحد ولا ناقص واحد او كاري هي واحد. شحال هادشي عندنا؟ هادشي ديريكتومون يقال 14 غاسين. المهم دابا كنمشيو ل R2. حسبوا الموديل ديال R2. الموديل ديال R2 هو نكتبوها مباشره ونكتبوا لها ونكتبوا باش نمشيو باين كلشي. R2 هي 3i moins 2g plus 2k. Le module ديال R2 هو الغاسين ديال 3 au carré plus moins 2 au carré plus 2 au carré. شحال هي 9 بلس 4 9 بلس 4 بلس 4 هادشي كيساوي غاسين 17 ياك مزيان. عندنا R3 الفيكتور R3 هي 4 اي بلس ماشي بلس هنا 4 اي موان 3 جي بلس 3 كا. الموديل ديالها هو R3. المهم الموديل هي راسين ديال 4 او كاري موان 3 باش نقولوا بلس موان كديروا القوسين هنا بلس 3 او كاري. شحال هادشي هي 16 بلس 9 بلس 9 34. مزيان. نمشيو للسؤال الثاني. اش كيقول لنا كالكيلي لو كومباريزون اي لو موديل دو فيكتور A اللي كتساوي R1 بلس R2 بلس R3 و B اللي كتساوي R1 بلس R2 موان R3. مزيان. نحسبوا حنايا نحسبوا كل تعبير هو الاول عادي. صافي نحسبوا لي موديل. عندنا
غنكتبو دو لو كومبوزون composante عفوا avec les المهم avec les modules le module يعني كان المهم avec le module كاين عندنا ا اللي كتساوي r1 plus r2 plus r3 هي نكتب كل وحده بالتعبير ديالها هي 2i plus 3g moins k plus r2 اللي هي 3i moins 2g plus 2k r3 هي plus 4i moins 3g ياك moins 3g حاجه plus 3k هادشي ايكال اش. كنجمعوا اللي عندهم نفس المتجهات، يعني اللي عندهم نفس المتجهه عندنا 2i ياك بلس 3i هي 5 مزيان بلس 4 هي 9 اي مزيان. بالنسبه للجي كاين عندنا 3 المهم 3 جي موان 2 هي 1 موان 3 هي موان 2 ياك مزيان. بالنسبه لك عندنا موان 1 بلس 2 يعني هي 1 بلس 3 هي 4 هذه عندنا دابا حيت غنحتاجها من بعد في ليكزارسيس. دابا نحسبوا لي موديل ديالها. وانا كاع في الموديل ديال ا هي انا او كاري بلس 2 كاري بلس 4 او كاري واللي كتساوي هي 81 بلس 4 بلس 16. واش تسناو نشوف نحسبو الاول. هادشي كيساوي 101 غاسين ديال 101 غاسين ديال 101. دابا غنمشيو نحسبوا الكومبوزون بي. كاين عندنا بي شحال هي r1 plus r2 moins r3 ياك. دابا غنشوفوا شنو هي عندنا r يعني بي ايكال اش هي 2i plus 3g moins k plus 3i moins 2g plus 2k moins حيتاش موان يعني كلشي هادشي غندخلو عليه الموان موان 4i وهادي حيتاش غتحول بليس 3 ج. الا كنتو كتلفوا بالحساب بقاو غاديين خطوه هنايا غندخلو على موان غتولي موان 3 ك. المهم حيت الا تلفتي في الحساب تلف لي كلشي سيرتو ان الاسئله كتجي مبنيه على بعضياتهم. المهم عندنا 2 ياك 2 عندنا 3 اي نجمعو 5 ناقص 4 يعني هنايا غتعطينا اي 3 جي ياك ناقص 2 جي هي جي بلس 3 هي غتعطينا 4 موان ك بلس 2 ك يعني غتعطينا 1 ناقص 3 يعني ناقص 2 ك. تنساو المتجهات مزيان. هذا هو هي التعبير ديال بي. رشموه حتى هو باش ما يتجلى. نحسبوا الموديل ديال بي. الموديل بكل بساطه نفس الاشياء اللي كنا دايرين ساهل هادشي هي 1 او كاري
بلس 4 او كاري. هاد مو هادي تقدري تحيد تكتبها بلا قطر كاع ما تكتبها، ولكن نتا الا كنتي كتلفها من الاحسن تكتب بحال هكا او كاري مزيان. هي اش هي 1 بلس 16 بلس 4. المجموع ديال هادشي هو تسنى 21. مزيان. حنا جاوبنا على السؤال الاول والثاني. دابا بقى وصلنا للسؤال 3. شنو كيقولنا لي كيسيون 3؟ كيقول لنا ديتيرميني لو فيكتور انيتير اي porte par le vecteur c égale à r1 plus 2r2. اش قال لنا هنايا؟ قال لك جيب لينا اشنا هي الفيكتور انيتير ديال هذه المتجهه، وهذه المتجهه اشنا هي سميتو هي المجموع ديال هاد جوج المتجهات. نحسبوا حنا شنو هي بدا اس 1 وديك الساعه غنوريكم كيفاش غنجبدوا المتجه انيتير. هنا بغيتكم تركزوا. كاين عندنا اس سي ايكال اش ار 1 بلس 2 ار 2. شوفوا حنايا عندنا ار 1 بلس 2 ار 2 تعويض وصافي. نكتبها خصنا نشوف باش نشوفوا المتجهات. عندنا ار 1 هي جوج اي بلس 3 جي موان كا موان كا بلس جوج غنضربوها في هادشي. جوج في 3 هي 6 ياك، جوج في موان جوج هي موان 4، جوج في جوج هي 4 بلس 4 كا صافي. حنا كتبناها نختصروا الشاش. عندنا جوج زائد 6 8، 3 جي ناقص 4 هي ناقص 1 يعني ناقص جي، ناقص 1 ناقص ك زائد 4 هي زائد 4 ك هي ناقص هي 3 جوج 3. مزيان. حنايا حصلنا على التعبير ديال السي. الاتجاه ديما كان المهم اجي نشوفوا كيفاش غنجبدوا لهاد المتجهه الفيكتور انيتير ديالها. اشنا كنا قلنا فواحد الغومارك، الا كنتو عقلتوا اللي ما شافش الغومارك كيرجع للفيديو جوج، راه كنت هضرت على واحد الغومارك هي اللي غنخدموا هنايا. تسنى كاع نرجع ندخلكم بها. هي هادي الغومارك فاش قلنا بلي راه كاين عندنا في كتكتب على الشكل الموديل ديال المهم نتوما رجعوا للغومارك كتفهموا منين جبت القاعده. رجعوا للفيديو رقم جوج في السيريه اللي كنت راه حاطه لاشين ديال الفيديوهات بالترتيب. المهم سيروا الفيديو جوج غتشوفوا الغومارك وغتشوفوا منين جبنا التعبير اللي غنكتب. شنو هي الفيكتور انيتير؟ فيكتور انيتير ديال فيكتور انيتير اي ما هي الا فيكتور اس على لو موديل ديال اس. مزيان. غنشوفوا شنو هو دابا. حسنا غنشوفوا شنو هو الموديل بكل بساطه. كنا حسبنا دابا شحال. دابا الموديل دابا خصها تكون عندكم شي حاجه بديهيه. هي 8 او كاري بلس 1 او كاري بلس 3 او كاري اللي كتساوي 8. هي 64 بلس 1 بلس سود وهادشي كلشي 74. تاكدوا من الحساب 74. غنديروا التعويض. حنا عندنا سي فيكتور اس وعندنا لو موديل ديالها. غنعوضوا في الغولاسيون اللي عندنا هنايا. غنكتبوا هي اش هي 8 اي موان جي بلس 3 كا على الغاسين ديال 74. مزيان. هي الفيكتور انيتير ديال هذا سميتو. شتي بسيطه، ولكن بغيتو تفهموا اكثر رجعوا كما قلت لكم الفيديو الثاني اللي كنت حاطه في الشين. مزيان. نمشيو لكيستيون 4. قال لك كالكولي لو برودوي سكالير اي لو برودوي فيكتوريال ديال R1 اي R2. نشوفوا البرودوي سكالير ديال R1 و R2. شنو هو البرودوي سكالير؟ نكتبوا اول حاجه
برودوي سكالير ديال R1 فوا R2 برودوي سكالير. كنا شفنا كيفاش كنحسبوا البرودوي سكالير حتى هو راه كاين، يعني كلشي. شوف ما كنجيش ما عطيتكمش حتى شي حاجه في هذا ليكزارسيس ما فايت لكم شفتوها، رجعوا للفيديوهات وغتفهموا كلشي. الا بقيتوا غاديين معنا خطوه بخطوه غتفهم منين جاي المسائل. المهم كاين عندنا R1 هي 2i plus 3g moins k ياك فوا 3i moins 2t plus 2k. حنا اش كنعرفوا كنا كتبنا. نعاود كاع نذكركم بالقاعده شنو هي. اش كتقول باللي i فوا سكالير i كتساوي g سكالير g كتساوي k سكالير k كتساوي 1. i سكالير g كتساوي g سكالير k كتساوي k سكالير i واش هادشي ايكالا 0. من خلال هاد القواعد هادو غيسهل علينا نحسبوا هاد البرودوي سكالير اللي عندنا هنايا. يعني فين ما كانت i مع i غتعطينا 1 وفين ما كانت i مع شي حاجه ماشي i غتعطينا 0. نطبقوا القاعده بكل بساطه. هاد القواعد هادو هما اللي غنطبقوهم. يعني ان R1 سكالير R2 اشنا هي دو يعني جوج i فوا 3 اللي هي 6 هنايا 6 ياك. مزيان شوفوا ما كديروا سميتو تكتبوا حداها اي لا راه سكالير غير حنا في النهايه عدد. هنايا 3 انا كنختصر يعني ما هي في الحقيقه نكتب غنقول لكم جوج فوا 3 اللي هي بحالها غتعطينا 1 ولكن الا كانت مختلفه غتعطينا 0 والا كانت ما غاديش نكتب هاد المراحل كلشي باين هنايا الا طبقتوا القواعد. يعني حتى هنايا 3 جي فوا 3 اي راه غتعطينا 0 يعني 3 جي فوا جوج فوا موان جوج غتعطينا 1. يعني هنايا 3 في موان جوج هي ناقص 6 ياك. وهنايا ك بنفس غنضربوها بحالها هي ناقص جوج. غتمشي لينا 6 مع موان 6 وغتبقى لينا موان 2. يعني البرودوي سكالير ديال R1 فوا فيكتور برودوي سكالير ديال هاد جوج ايكالا موان 2. مزيان غنشوفوا هنايا قال لك البرودوي سكالير اي البرودوي فيكتوريال. نحسبوا البرودوي فيكتوريال. مزيان برودوي راه شرحت في الفيديوهات السابقين كيفاش كلشي مزيان كلشي بلي ديتاي. برودوي سكالير ولا برودوي فيكتوريال. المهم هو البرودوي فيكتوريال ديال R1 فيكتوريال R2. شنو هي نكتبوا نفس هي 2i plus 3g moins k سكا فيكتوريال 3i moins 2g plus 2k. حنا كنعرفوا شنو هي القواعد اللي كنا حيتاش القواعد ماشي بحال راه قواعد كاين فايتكم شفتوهم. شنو هما عندنا هنايا باللي i فيكتوريال i ايكالا جي فيكتوريال جي ايكالا ك فيكتوريال ك ايكالا 0. عرفوا علاش كلشي 0 كلشي باين. المهم ولكن الا كنا دايرين الا كنا ثاني كنديروا اي في الجي وسميتو اي في الجي غتعطينا حاجه. ولا كنا كنستخدموا هاد اجي تحت ان اي غادي الجي والجي غادي الك. بهاد الطريقه هذه اش كنديروا الا كانت عندنا اي فيكتوريال جي كتعطينا ك ولا كانت عندنا جي فيكتوريال اي كتعطينا موان ك. هكا طبقنا هاد القاعده. المهم رجعوا الفيديوهات باش تعرفوا منين كيجي هادشي. المهم كاين عندنا R1 فيكتوريال R2 هي هادي عندنا 2i فيكتوريال 3i 0 شي قلنا هي مكتوبه قدامنا. عندنا جوج i فيكتوريال موان
جي. انا بنبقى غاديه بالقياس. كاين عندنا ديجا هنا موان وعندنا اي جي. ها اي جي كتعطينا ك، مع هاد الموان هادي غتبقى موان، غتكون لنا ك وعندنا جوج 4. مزيان. بقاو غاديين بالحساب دقه ما تلفوش وما تزربوش، حيت الزربه هي اللي كتلف. اي فكا كدعطينا موان جي ياك، وما عندنا حتى شي اشاره نيجاتيف. دونك هنايا هي 4 اي فكا شنو قلنا اي، ها هي اي فكا غتعطينا موان جي. اي فكا كتعطينا موان جي، اذا هنا موان 4. شتي موان 4 جي. هادي راه الموان. غنعاودها كاع انايا ار 1. شوفوا شي ورقه اخرى حيتاش باش نلقاو تستعفين نكتبوا. عفوا هيا نحطوها جاي قدامنا. R1 فيكتوريال R2 اشنا هي قلنا هادي ايكال زيرو، وقلنا بلي راه دو اي في جي هادنا هي موان 4 كا، و دو اي فوا كا هي اي فوا كا هي موان جي في جوج هي 4 هكاك. عندنا 3 جي يعني جي غاديه عند اي كتعطينا موان كا جي، وهنا عند بليس يعني هنايا 9 هنا جي فوا اي يعني جي لاي هكا. مزيان. عندنا 3 جي فهادي زيرو حيتاش بحال 3 جي فكا يعني جي فكا كتعطينا جي فكا كتعطينا اي ياك. جي يعني 3 في جوج 6 بلس 6 اي ياك. غنمشيو للموان كا. عندنا كا كا عند اي هي كتعطينا كا عند اي كتعطينا جي، ولكن عندنا ناقص هنايا كتعطينا هي ناقص 3 جي ياك. كا عاوتاني في جي، كا في جي كيعطينا الموان ياك. كا في جي كيعطينا الموان اي، اذا نكتبو موان اي ياك. وعندنا هنايا ناقص ناقص 1 في ناقص 2 كتساوي جوج، ومع هاد الموان هادي غتبقى هنايا حيتاش الموان ديجا نتاع سميتو كتبقى لينا الموان جوج. مزيان. عندنا كا فوا كا ايكالا زيرو. نحسبو هادشي، هاد الحساب هذا كيخربق صراحه. المهم عندك موان 4 موان هي موان 13 كا هي 4 اي، و هنايا كتبقى عندنا جي هي 7 جي. ها هي. واخيرا حسبنا البرودوي فيكتوريال ديال R1 في R2. مزيان. صافي نكتبوها هي برودوي 1 فيكتوريال R2. ها كيبان لكم كلشي مع الحساب مزيان، هو هذاك ما غلطناش. نمشيو سميتو نمشيو سالينا مع حسبنا البرودوي سكالير وحسبنا البرودوي فيكتوريال. دابا غنمشيو للكالكيلي نتاع البرودوي هذا في الكيستيون 5. عندنا قال لك كالكيلي البرودوي ديال كتبوا هنايا ديال ا سكالير بي فيكتوريال سي. غنحطو بعدا كلشي دوك المتجهات اللي كنا حصلنا عليهم ديجا ا و بي و سي
فين غنلقاوهم؟ لوناهم الى عقلتو. ايوا غنكتبو. عندنا او هي تسعود اي موان دو جي بلس 3 كا. نساو دير موان لزت انا مع جوج موان. المهم باينه يعني نشطب عليها نعاودها باش ما يتلف شي واحد. تسعود اي موان جوج جي بلس 4 كا. و بي هي اي بلس 4 جي موان جوج كا. ياك دابا غنحسبوا هاد البرودوي هذا. كيفاش غنحسبوه؟ غنبداو باش اللي كاين في الاقواس هما الاولين، يعني بي فيكتوريال سي اللي كتساوي كيما حسبنا ار 1 فيكتوريال ار 2 غنحسبوا بي عندنا هنايا هي نسيت ما كتبت انا سي هي اش هي 8 اي موان جي بلس 3 كا. اش اللي كنا حصلنا عليه؟ خلينا واحد لي سباس ونهود لتحت باش نخلي اتساع فين نكتب بي فيكتوريال سي هي اش عندنا بي. اتونسيون بلي راه بي فيكتوريال سي ماشي هي سي فيكتوريال ا. راه نو كومون تاتي انا ماشي سيميتريك اونتي سيميتريك. هو ماشي بحال البرودوي سكالير. البرودوي سكالير لا، البرودوي سكالير راه سيميتريك. قلت لها هضرت على هادشي. المهم باش ما يجي شي واحد ويقلبهم ولا شي حاجه بحال هكاك، حيت هادو ما كيتقلبوش. بينما الا كان هادي نقدر نقلبها، نقدر ندير انا انايا نقدر ندير انايا نفس الحاجه. يعني اكس فوا ايكغيك هي ايكغيك فوا اكس. هذا هو السيميتريك ولا كومونتيتاتيف. المهم سيميتريك. بينما العكس لا. نرجع فين كنت. عندنا اي بلس نكتب كلشي بلس 4 جي موان 2 كا ياك فيكتوريال ديال هادي بي اللي كتبتيه. شوف واش كتبت 8 اي موان جي بلس 3 كا. بحال بنحسب هادشي انا ضروري غنكتب ليها هادشي، غنكتبها ضروري. دابا هادشي خصك تولفوها. هادشي غترافقكم ان شاء الله في الميكانيك دو بوين والميكانيك دو سوليد. يعني هاد الدائره هادشي بقاو خدموا بها شي حاجه تولي عندكم عاديه تبقاو تخدموا بها. بالنسبه لهنايا كاين عندنا قلنا اي فوا اي ايكال 0. راه فايت لك هضرنا علاش كتساوي 0. اي فيكتوريال جي اي فيكتوريال جي كتعطينا كا ياك مع هاد الموان هذا غتكون هي موان كا. عندنا اي فيكتوريال كا اي فيكتوريال كا كتعطينا موان جي ومع حنا ما كاين سميتو يعني غتكون هنا هكا مزيان. جي فوا اي جي فوا اي كتعطينا موان كا واللي هي 4 في 8 32. واش كنا قلنا جي فوا اي جي فوا اي مزيان موان كا مزيان. عندنا جي فوا كا جي فوا كا كتعطينا اي. اذا هنا اي جي فوا كا يعني 4 فوا 3 يعني 12. مزيان. دابا وصلنا للكا. كا فوا اي كا فوا كي كيعطينا جي كا فوا اي. اذا 2 في 8 وهي ناقص 16. كيفاش انا علاش نساو الموان اللي كاين هنايا. كاين عندنا 2 كا فوا اي هي دابا عاوتاني 2 كا فوا جي يعني كا فوا جي. كا فوا جي كتعطينا موان اي. اذا هنا كيكون عندنا واحد الموان راه متبعو لها اي ياك. هلي عاوتاني نشوف واش هادشي لينا. عندك موان جوج في موان زان يعني هنا غادي تعطينا بلس يعني حيتاش ديجا مع هاد الموان اللي هنا غتبقى موان وهنا غتبقى موان جوج. شحال كيساوي هادشي بكل بساطه نحسبو. عندنا موان يعني موان 33 كا
جي موان 3 مع 16 هي 19 جي و اللي حسبناها بقات لنا اي 12 ناقص 2 هي 10 10 بلس 10 اي. مزيان، حنا نجو نكملو الحساب ديالنا. كاين عندنا ا سكالير بي فيكتوريال سي واللي هي اللي حسبنا دروك. هذه هي بي فيكتوريال سي. غنعوضو هنا اشنا هي 9 اي موان 2 جي بلس 4 كا ياك سكالير. هادشي اللي خرج لنا دروك 33 بنا نكتبوها بالترتيب 10 اي موان 19 جي بلس 33 كا. كتبها مقداش استسمح، ولكن راه كنقول داكشي اللي كنكتب. المهم هنا 9 في 10 90 موان 2 موان 19 هي تسمى بلس 38 ياك. حيتاش انا الموان مع الموان 4 فوا 33 4 فوا 33 هي 103 و 2 يعني نجمعو شحال بغيتينا جينا 260. مزيان، حنا جاوبنا على الاول. كاين عندنا شنو هو ثاني البرودوي اللي قلنا نحسبو البرودوي ا فيكتوريال بس. يعني دابا هاد اللي هنا نلونوها باش نلونوها حيتاش هي اللي غنخدمو بها عاوتاني ياك. هاد المره غنديروها فيكتوريال. نمشي شي ورقه اخرى باش نكتبو. اللي مطلوب منا هو ا فيكتوريال بي فيكتور سي. واللي شنو هي عندنا هي سودي ناقص 2 جي بلس 4 كا